أسماء الله سبحانه وتعالى السميع البصير. السميع بمعنى المجيب، إن ربي لسميع الدعاء مجيب الدعاء، وسميع أي الذي يدرك جميع الأصوات، يسمع الله سبحانه وتعالى جميع الأصوات. وسميع بمعنى النصر والتأييد، إنني معكما أسمع وأرى، أسمع ما تقولان وما يقال لكما وأرى مكانكما وأنصركما. وسميع بمعنى أي التهديد، كما قال الله سبحانه وتعالى: أم يحسبون أننا لا نسمع سرهم ونجواهم. وهذا أي الإيمان باسم الله سبحانه وتعالى السميع، أن تؤمن أن الله سبحانه وتعالى مجيب الدعاء، فلا تدعو إلا الله سبحانه وتعالى تلتجئ إليه. سميع يسمع جميع الأصوات، فلا يسمع الله سبحانه وتعالى منك إلا ما يرضى. سميع بمعنى النصر والتأييد، إذا كنت مع الله فلا تبالي. سميع بمعنى التهديد، لمن يتكلم بما يغضب الله سبحانه وتعالى. والبصير يأتي بمعنى العلم، إن الله بصير بما تعمل أي عليم. وبصير إدراك للمرئيات، وبصير نصر وتأييد، إنني معكما أسمع وأرى، وبصير تأتي للتهديد. فنؤمن بهذا الاسم، ونؤمن بأن الله سبحانه وتعالى يسمع ويبصر وينصر، ولا يمكن أن نتكلم أو نفعل أشياء أن تغضب الله سبحانه وتعالى. الله أعلم.